السلام عليكم خواتي، كيف نتوم؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله عليكم وعلينا وعلى الأمة سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله. عندي واحد الوصفة غنعملوها إن شاء الله للوجه مزيانة، كتشد ديك المسام، كتزول التجاعيد، كتبيض فنه فنه فنه. دابا على البحر وعلى ديك الشيء وعلى دابا عاو مع اليد المدرسة مع دي يمشي يجيب، عملها بالليل في الصباح ما يتفوخ رجع عمل ديك كريمات د القايله الشمس، كريمات د القايله راه مزيانه بزاف، كتحدي ديك باش ما يخرجولكش ديك النماش وديك في الوجه ديالنا. ها هي راه فنه فنه. انا كنعطيكم غير شي حاجة مزيونه. ها هياك عندي البنانه ولا الموز. ها هي بسم الله. اش ماشي نعملو له باذن الله. بسم الله صلى على النبي رسول الله. غادي نقشروها باذن الله. بسم الله ونزولوا لها هادي ديالها نزولوها لها، وهاد الكحوله حتى هي غنزولها لها درتي فيها. وبسم الله على بركة الله. هي كاملة كاملة تبارك الله ما شاء الله، كاملة فيها فيتامين ديالها وديك الشيء. راه البنان مزيان بزاف ها ما شاء الله وصافي. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دابا كنعملوا لها هيدا، ها حنا قطعناها هيدا. بسم الله غنعملها في الكاسويله. هاي الكاسويله ولا القدرة كواحش كيقول لها. بسم الله غنزيد لها. بسم الله الكاس موشي عامر ناقص شويش بالماء. ها بسم الله غنشعل البوطه المجمر، غنقولوا لها البوطه ونخليها طيب 10 دقائق. من طيب ديك 10 دقائق غادي ان شاء الله يا ربي نطحنا. غنوري لكم كيفاش. بسم الله هيا وجدت، هيا طابت باش ما يجينيش الفيديو طويل. دابا غنخويها هنايا. ها انت بسم الله صلات عليك رسول الله. غنخويها هنا وغادي نطحنها. بسم الله وصلى على النبي رسول الله. نوقف باش ما نسمعش. ها هي انا طحنتها، ها هياك انا طحنتها. بسم الله دابا غنخويها في بسم الله. ها هي ها هذيك البنان طحنتو، انا غنخويه هنايا ان شاء الله. دابا غنردو على البوطه على المجمر. دابا غنعمل مايزينا. بسم الله ها هي مايزينا. نعمل معلقه نزيد شوية، انا هرقت. بسم الله والصلاة على النبي رسول الله باش ما تكور ليشي، خصنيش تكور. بسم الله بسم الله والصلاة على النبي رسول الله. دابا نحركوها. بسم الله والصلاة على النبي رسول الله. نبقاو نحركوها ونخدموها. بسم الله الصلاة على رسول الله. بسم الله الصلاة على رسول الله. هيدا بسم الله. هيدايا نبقاو نخدموها. بسم الله. هانتي بسم الله والصلاة على النبي رسول الله. كتشد البشرة، كتزول ديك النمش، كتحيد حب الشباب، كتزول ديك التجاعيد. العيال باقيين صغارين هما مكمشين، اما من يقو 50 و60 ما يكون باقي فيهم ما يندار. هانتي ها صلات عليك رسول الله. هانتي هايدا ونعملوها فوجانه ونخلوها ديك ربع ساعة ثلث ساعة ونحيدوها من وجهنا. هانتي دابا ان شاء الله يا ربي غندوزو نعملوها في هادي ونعملوها في النيبيره في الثلاجة. هانتي تبارك الله. هانتي هانتي الصلاة على رسول الله. هانتي كيف جات كتحمق. نعملوها في النيبي في الثلاجة ونعملوها في الباب في هذيك الثلاجة 7 ايام. 7 ايام نعملوها نهار، يومين في السيمانة، يومين في السيمانة مده 7 ايام. قيها في هذيك ما فيها حتى حاجة باش تضيع لك تماما. ها انا نسيت لا زيت اللوز، زيت اللوز الحلو. هانتي بسم الله قيله فتيت هاد الزيت. هانتي باش ما تشحتناش البشرة. بسم الله. راها مزيانه بزاف اللي هكا مزيانه. اسمحوا لي مشيت نجيب علقه نسيتها حيت نسيت لا الزيت. بسم الله. هيدا نخلطوها ديك الزيت اللي فيها يتخلط. هانتي باش البشرة ديالنا ما تشحتناش. نعملوها في القرعة تكون مغسوله مزيونه. بسم الله. هانتي هيدا حتى تبرد غنشدها. بسم الله. انا باش نصلي العشاء هذه ما مشاش نعملها في وجهي، الله ينعى الشيطان. ادنات. هانتي هيدا نعملوها في الوجه ديالنا هكذا، وملي تيبس ديك ربع ساعة تبسنا وداكشي نبرموها شوية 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 ونغسلوها بالماء عادي. نغسلوها بالماء عادي. ها تقول كريمة. هانتينا العظيم. ونغسلوها بالماء عادي وصافي. ولا عندك شي زيت ولا شي حاجة رطب وجهك. هي عندي فيها الزيت ولكن راه زيد رطب وجهك. الا عندك شي زيت في الدار وديك الشيء رطب وجهك. هو اخواتي ها هي بالصحة والراحة وما تبخلوش عليها. عدلوها بصحتكم وراحتكم. والله العظيم الا فنه. هانتي والله الا قالت لي ديك الاسبانيوليه، قالت لي اش ماش نقول لك، قالت لي البنان اللي يعرف البنان ما يحيدوش من الدار ديالو، لا البشرة ولا كلشي. والله العظيم شحال د الوصفات عطاتني مسكين. الله ينعى الشيطان، الله ينعى الكفر بالله. هانتي ايوا خوتي سمحوا لي وانا الله يسامح وبسلامه. وقولي الله يكون جرس يوصلكم الجديد. انا كنعطيكم اللي في قلبي واللي جربته واللي عطاتو لي ديك المخلوقه ومجربه انا وبنتي في وجهنا وفي يدنا وفي كل شيء ديالنا، وكنزل لكم. واللي كنعرف واللي عرفني ربي العالمين كنزلوا، والصلاة على رسول الله، ورحموا للوالدين وادعوا معنا في الخير. واللي هداه الله يعمل j'aime يعملو، والجرس داكشي كيبقى بالخاطر ماشي بالدراع. وكنشكر خواتي من الغربة، داخل الوطن، خارج الوطن، من طنجه الى الكويره، وخواتي المسلمين فيما كانوا من حيث العالم، كنقدم لهم التحية ديالي والشكر ربي العالمين، وشكرا يا الله، وبقاو على خير.